النقاش بغداد بونجاح ويوغورطا حمرون، هذين اللاعبين اللذان برزا في نادي السد القطري الحائز على كأس أمير قطر، وكان بهدف جميل جدا ليوغورطا حمرون الذي منح الفوز لفريق السد القطري. نشاهدوا ما قاله اللاعب حمرون اللي يعتبر من احسن اللاعبين في البطولة القطرية هذا الموسم، 25 سنه، لاعب سبق له جاء لشبيبه القبائل ولم يعمر طويلا وتم طرده تقريبا من الفريق. نشاهدوا ما قالوا يغرط حمرون في الدوحه. J'ai eu l'occasion de côtoyer l'équipe olympique, notamment avec Bagdad. C'est vrai que je l'ai dans un coin de ma tête. Après, j'essaie vraiment de me concentrer sur mes performances en club parce que je sais que ça ne viendra que par ça, que par des bonnes performances en club. Maintenant, si je peux taper dans l'œil du sélectionneur, bien sûr, moi je suis là pour ça, hein. Moi je suis là pour taper à la porte de l'équipe nationale. J'attends ça depuis longtemps. J'espère que ça va venir parce que c'est une grande fierté, bien sûr. اذا يطمح للمنتخب الوطني رضا عباس. هل تعتقد بلي مع مجيء مدرب جديد، بونجاح تلقى الدعوه، راح يكون مع المجموعه؟ هل هذا اللاعب يستاهل انه يعطيوه الفرصه؟ اعطينا صور اهداف هذا اللاعب اللي نذكروا باللي بونجاح هذا العام سجل 30 هدف في البطولة القطريه، بين بطوله وكاس ولي العهد وكاس الامل، ثاني هداف. وايضا خلينا من ضربه الجزاء يا كوسيل، اعطينا اهداف اخرى باش حسين اشيو يشوف. هذه la passe تاع تشافي، وهذا هدف بغداد بونجاح في نهائي كاس الامير. لاعب نقدر نقولوا بانه برز. نعم، حمرون، نتكلم على حمرون. غلط، انا غلطت، قلت الاخر سجل 30 هدف، وايضا لاعب مع تشافي ما تماركيش. مع تشافي ما تماركيش، قال لك حسين. هل يقدر يطمح للمنتخب الوطني رضا عباس؟ Bien sûr، طموح مشروع، لانه ادى موسم مليح في البطولة القطرية مع السد القطري، وكان من بين صناع افراح هذا الفريق وهو وبونجاح. اعتقد انه على حساب المدرب الوطني الكراس يقول باللي ابواب المنتخب الوطني، وحتى خير الدين زطشي يقول باللي ابواب المنتخب الوطني مفتوحة للجميع. ربما تكون هي التفاته من التقني الاسباني لهذا اللاعب. نعم، حسين اشيو اللي راهو او يتخشع مع les actions تاعو parce que قالك ما شفتوش من قبل هذا le joueur. باش découvrir les joueurs. نعم، هو لعب في شتيوا بوخارست وايضا لعب، عمرك ما شفتو، معليش. هل يمكن انه يكون عنده حظ انه يكون مع المنتخب الوطني؟ Bien sûr، ولا عنده امكانيات باش يكون، علاش لا؟ لا، احنا اللي يجيب ال plus مرحبا به، يلعب في قطر ولا يلعب في البرازيل، المهم يكون المستوى تاعو يخليه باش يكون parmi les 25 joueurs في الفريق الوطني وهذا. وبالنسبة لبنجاح اللي تلقى الدعوه؟ بونجاح déjà راهو ancien، parmi les anciens déjà، donc معروف هنايا في championnat algérien وراح لقطر. انا نظن بصح هاد اللاعبين ما لازمش يعني يبقاو في قطر باش يعني المستوى تاعهم. هما عاودوا امضوا على كل حال في قطر، حتى لازم يغيروا البطولة حسب رايي. لازم يغيروا. خلينا نروحوا لعز الدين رحيم اللي يعرف حمرون، قال لك شفتو déjà، est-ce que لاعب؟ 3 ماتش ولا 4 ماتش هذا الموسم شفتو. الحاجة اللي vraiment جبنا مع تشافي. قالوا جبنا مع تشافي، لا عنده اعطى له passe تاع تشافي هذيك. لا، même المستوى تاعو لاباس. شوف le fait اللي راهو يلعب dans un grand club في قطر، s'est imposé وراهو يلعب مع هاد les stars، c'est déjà هذا من قبل ما كناش نعرفوه رضوان. صح. Donc حاليا جا شبيبة القبائل 6 شهور وما لعبش. ادى موسم وانتهى في قطر باش يعاودوا renouveler لك le contrat، او ماهمش ساهلين هما ثانية. لو كان ما تجيب لهمش le plus. الفريق تكون اجنبي، عندك droit تجيب quatre اجانب برك. Non، vraiment il a des qualités، donc نقول لك يعطيو له الفرصه، ان شاء الله يعطيو له الفرصه. Pour le moment ولا pour le début تاعو s'est imposé، راح هذا ما كناش نعرفوه. صح، برز. هذا اكتشاف. كنا نعرفوا الى بغداد بونجاح، بغداد بونجاح اللي اراد ان يقول كلمة لعلي بن شيخ. نشاهدوا ما قاله في الدوحة بخصوص علي بن شيخ، هل يتابعه عبر قناة الهداف في الدوحه؟ Bien sûr، تبعها كل يوم، كل يوم. عندي صحابي معايا في الدار، كل يوم تفرجوا الهداف، كل يوم نتفرجوا الهداف، وكل يوم نتبعوا بن شيخ. 99% هضرته صح. عنده صح. 99%. قال لك 99% ما يقدرش يرفس. لا لا، وين راه 1%؟ وين راه؟ وراه ال 1%؟ من بعد نسقسيو بغداد بونجاح، قال لك 99%. لا، يحب كثير، لانه كان عندي حديث جانبي معاه، قال لي لو كان ما نشوفوش، قال لي وعلى بالك توقيت بين الدوحة والجزائر 2 heures de décalage، قال لي alors نطول بزاف، قال لي طولوا في l'émission، قال لي وانا ما نقدرش نطفي حتى نكمل. واش تقول له؟ على كل حال نحييه ونشكره على كل حال، كي هو كي حمرون. كي حمرون كيف كيف. donc راهو يدير un parcours ما شاء الله. الفريق الوطني ما عطاولوش بزاف la chance. بونجاح، نعم. ما عطاولوش بزاف la chance alors qu'il a des qualités باش يلعب، parce que il est rapide، il est bon، طويل، même techniquement il est bon، il est puissant، mais quelques matchs اللي لعب ما لعبولوش كيما يلعب هو، فهمني؟ كانوا يلعبوه القدام وهما من اللور يرميو les balles. donc je pense que ان شاء الله الخطرة في الفريق الوطني مع هذا المدرب هذا، لان هذا المدرب ما كاش اللي يديريجيه، donc يديسيدي وحده. donc ان شاء الله، ان شاء الله. ان شاء الله. هذا هدف بونجاح، يسجل 30 هدف هذا الموسم. ان شاء الله يشوفوا يعطي له la chance. حنا نتمناو المدرب لي هدايا، على بالي بلي va décider en son âme et conscience. هذه وحده. ثاني اللي عجبتني هنايا في تشافي، راك تشوف monument.